كثير بهالايام عم نسمع عن 5G، تقنية 5G، شبكات 5G، وكثير عم يسمعوا انه الشبكات رح تغير حياتنا، رح تغير كل شيء بشكل جذري، رح تغير اتصالنا بالانترنت، اتصالنا بالاجهزة، اي شيء رح يتغير بعد وجود ال 5G. بس ممكن تكون عم تفكر هلا انه شو هو الشيء المميز بهالشبكات ال 5G، كيف رح تغير حياتنا. اذا حابب تعرف اكثر على ال 5G وكيف رح تغير حياتنا وشو تاريخ ال 5G واذا في لها مساوئ والايجابيات تبع الشبكة، كمل الفيديو معي، خلينا نتعرف مع بعض. مرحبا. اكيد صرتم متشوقين لتعرفوا شو هي ال 5G وكيف رح تغير حياتنا. اول شيء، شبكات ال 5G هي الجيل الجديد من شبكات الاتصال الموبايل. الجي هي اختصار لجنريشن، يعني جيل، اجيال شبكات الاتصال. خلونا نشوف اول شيء كيف لحتى وصلنا لل 5G. القصة بدأت مع الشبكات ال 0G، هاي اول شبكات ظهرت، جيل الصفر. هالشبكات ظهرت بالحرب العالمية الثانية. طبعا هاي الشبكات كانت موجودة فقط بالسيارات. السيارات اذا مذكرين كان في بالسيارات اجهزة اتصال بتقدر تحكي من قلب السيارة. هاي السيارات كانت تستعمل شبكات 0G 0G. وبعدين ببداية الثمانينات ظهرت شبكات جيل الأول 1G. هالشبكات أدت لظهور أجهزة اللاسلكي، الاتصال اللاسلكي، وكانت الأجهزة كبيرة، طبعا كبيرة الحجم. ومشكلة الشبكات كانت إنه ما بتنقل اتصال مسافات كبيرة، وبتتأثر بالطقس يعني وبالبيئة المحيطة. ما كانت قوية الشبكات، بس هي للاتصال طبعا. بعدين ببداية التسعينات بدأت تظهر شبكات 2G الجيل الثاني، وهالشبكات ظهرت معها الموبايلات، أجهزة الموبايل مثل النوكيا القديمة، مثل الشحاطة إذا بتعرفوا، ما بعرف انتم شو بتسموه، نحن بنسميه شحاطة. هالموبايلات كانت تشتغل كلهم مع شبكات 2G الجيل الثاني. طبعا هاي الشبكات كانت للاتصال، وصارت تدعم الرسائل النصية SMS. وهالشبكات كانت طبعا بتغطي مسافة أكبر، يعني بتقدر الاتصال لمسافات أكبر. بعدين بدأوا يطوروا الشبكات وظهرت شبكات 2.5G. هاي الشبكات كان فيها شيء مميز انه بتدعم نقل البيانات، يعني الانترنت، طبعا بسرعة بطيئة جدا. وبعدين صار يطوروا هالشبكات وظهرت 2.75G اللي هي حرف E اذا بتتذكروا. طبعا كمان كانت السرعة بسيطة. وبعدين شاف انه مع هيك سرعات بطيئة العالم ما رح تستعمل الانترنت بشكل كبير، مما ادى لظهور شبكات 3G. وكانت 3G كانت اسرع شوي، ومع هيك كانت سرعتها بطيئة كمان. صاروا يطوروا هالشبكات، صارت 3.5G 3.75G، كانت سرعتها بتوصل لل 7 ميجا بت بالثانية، وهي حرف H إذا بتتذكروا. وبعدين نزلوا شبكات 3.9G أو LTE. وبعدين لأول مرة ب 2009 ظهرت شبكات 4G بالسويد. كانت هالشبكات أسرع ب10 مرات من آخر شبكة موجودة من 3G. وهيك صارت تطور شبكات LTE Advanced، LTE Advanced Pro، وهيك رح توصلنا لل 5G. ممكن تكون هلا عم تفكر انه 5G هي عبارة عن انترنت اسرع وتطوير بسيط، مثل ما كل الشبكات عم تتطور، كل جيل عم يتطور شوي قبله عم تكون انترنت اسرع. بس ال 5G هي اكثر بكثير من هيك بهالزمن، بما انه صار في كميات بيانات هائلة جدا، كميات كبيرة، بيج داتا، ادى هالشيء لحتى انه يصير نحن بحاجة لشبكات قادرة تتحمل هالبيانات وتنقل هالبيانات بسرعة كبيرة جدا. وهيك اجتمعوا العلماء واخترعوا ال 5G. شبكات ال 5G سريعة كتير، سريعة بشكل كبير، هي أسرع ب 100 مرة من شبكات ال 4G الموجودة حاليا، وبتقدم سرعة لحدود 20 جيجا بت بالثانية. بينما شبكات ال 4G بتقدم سرعة حوالي 100 ميجا بت بالثانية الواحد. عشان بس لكم إياها أكثر، هاد كأنك عم تحمل فيلم HD خلال عدة ثواني فقط. أو مثال ثاني، هالشي كأنه انتقال من تشغيل فيلم HD واحد على نتفليكس إلى تشغيل 400 فيلم 4K بنفس اللحظة. تخيلين الفرق؟ والسرعة طبعا مو هي الشيء المميز بالشبكات ال 5G. الشيء المميز بهالشبكات هي معدل التأخير. معدل التأخير يعني الفرق المدة بين إرسال واستقبال البيانات. شبكات ال 4G الموجودة حاليا معدل التأخير بيكون بين 100 ل 200 ميل ثانية. وهالشيء طبعا سريع كتير، لأنه نحن كبشر معدل الاستجابة تبعنا ومعدل التأخير يعني بيوصل بين 200 ل 300 ميل ثانية. يعني شبكات ال 4G الموجودة حاليا هي أسرع مننا. بينما شبكات ال 5G معدل التأخير تبعها رح يكون بين 1 ل 4 ميلي ثانية، يعني شبه معدوم معدل التأخير، يعني ما في معدل تأخير أو الوقت الحقيقي، يعني كل شيء عم يصير بالوقت الحقيقي. هالشيء طبعا معناه انه راح نصير قادرين نتفاعل مع الاجهزه، او الاجهزه يتفاعلوا مع بعض بالوقت الحقيقي بلا تاخير ابدا. يعني مثال كيف راح يصير بالمستقبل، شبكه سيارات ذاتيه القياده، سيارات عم يرسلوا بيانات لبعض ويتصلوا ببعض ويتفاعلوا مع بعض،
ويتفاعلوا مع إشارات المرور والحساسات تبع الطريق بالوقت الحقيقي. مشان توضح أكثر، نحن مثل ما قلت كبشر ردة الفعل تبعنا هي بين 200 ل 300 ميلي ثانية، ومع هيك بصير حوادث بشكل يومي وحوادث بشكل كبير. بينما تخيلوا مثلا إذا شبكة السيارات ذاتية القيادة عم تتواصل بين بعض، ومعدل الاستجابة تبعهم، معدل التأخير تبعهم هو 1 ميلي ثانية، فقديش هالشي رح يغير ويقلل الحوادث ويقلل الازدحام المروري. طبعا هالشي ممكن يخلي كل شيء متصل ببعضه، السيارات للترامات للمترو للأجهزة لحتى الطيارات، كل شيء بالشوارع أي شيء ممكن راح يصير متصل ببعضه كله. طبعا مثل ما قلت لكم بالوقت الحقيقي بلا معدل تأخير. طبعا في تطبيقات أخرى وفي شغلات كثير راح تستفيد من هالشيء، مثل مثلا جراح راح يقدر يعمل عملية عن طريق الروبوت من بعد، يعني بكون هو ببلد وعم يعمل عملية ببلد ثاني عن طريق روبوت وبالوقت الحقيقي بلا معدل تأخير. الشيء قديش راح يقلل نسبة الوفيات وقد راح يساعد عالم. كمان مثلا بالمعامل الروبوتات بتصير تتواصل مع بعض بالوقت الحقيقي وتتواصل مع كافة الأجهزة تبع المعمل، وهالشيء بيزيد طبعا كفاءة العمل وسرعة الأداء طبعا. طبعا لازم نتساءل عن سبب كفاءة وسرعة الشبكات. شبكات ال 5G بتستعمل مزيج من الترددات والموجات مع التركيز أكبر على الترددات المليمترية يعني قصيرة، بالمقارنة مع شبكات ال 4G يلي بتستعمل موجات طولهم بين 15 ل 40 سنتيمتر يعني أطول. يعني مثل ما قلنا موجات قصيرة وترددات أعلى، هالشيء بيؤدي طبعا لمشاكل أكبر وبتصير بحاجة لكفاءة أكبر مشان هالموجات. هلا بحين نحن بشبكات ال 4G الموجودة حاليا قدرانين نبث من برج واحد لمسافة 10 كيلومتر بلا انقطاع الإشارة، بينما بشبكات ال 5G بنقدر نبث من برج واحد إشارة لمسافة 300 متر فقط بسبب طول الموجة مثل ما قلت لكم. وبس الموجات ما بتتأثر بالعوامل المحيطة بالطقس، تخترق الحيطان. طبعا هالشيء منيح ومو منيح. ليش؟ وبما انه قلنا انه الاشارات تبع ال 5G هي اقصر، فنحن بحاجة لنعمل ابراج ارسال اكثر بكثير. يعني بصير بالشارع الواحد لازم نحط شي 3 ابراج باتجاهات مختلفة مشان نقدر نغطي مسافة كبيرة. بس هالشيء كمان في ايجابية انه بيصير عدد الاجهزة المتصلة بالشبكة بيوصل لحوالي 4 مليون جهاز، بينما بال 4G حوالي مليون جهاز كل كيلومتر. طبعا هالشيء راح يؤدي انه كثير اجهزة تتصل بالشبكة، راح يصير بالمستقبل كل شيء حوالينا متصل بالانترنت، من ماشين الصنع القهوي تبعك للموبايلات للكمبيوترات حتى البراد حتى ممكن الدوش تبعك يكون متصل بالانترنت. وكثير هالشيء بيدعم طبعا تقنية الاي او تي او انترنت الاشياء، وهذا اللي راح احكي عنه بفيديو غير. بس هالشيء طبعا بيحتاج لوقت كبير مشان يصير، لبين ما نبني هالابراج ويصير الابراج منتشرة بكل مكان. ومن المتوقع انه بسنة 2020 تصير شبكة ال 5G منتشرة تقريبا بشكل كامل. هلا اول عندنا بالبلدان العربية، هلا في كثير بلدان ما صار عندهم 4G لحتى يصير في 5G، بس ممكن بالمستقبل. ومع هيك هلا ما صار في كمان اتفاق دولي عن استعمال تقنية ال 5G، وما صار في معيار دولي محدد لهالتقنية. بس في بعض المدن حول العالم صارت تستعمل هالتقنية وبلشوا بالفعل يستعملوها، وفي بعض الأجهزة كمان صارت تدعم هالتقنية مثل أجهزة الجالاكسي اس 10، مثل هواوي ميت اكس، مثل جالاكسي فولد هذا اللي بينطوي، وفي كذا أجهزة. والأجهزة الجديدة اللي على طريق الموبايلات الجديدة كله راح يصير يدعم 5G. كل شيء أجهزة بحياتنا راح تصير تدعم 5G. ممكن تكون عم تتساءلوا هلا إنه هالتقنية لها إيجابيات كثير وعم تحكي بس عن إيجابيات، معقول ما يكون في سلبيات؟ لا طبعا في بكل تكنولوجيا إيجابيات وسلبيات. من سلبيات هالتقنية ال 5G هي الانتهاك الكبير للخصوصية، بما إنه كل أجهزة راح تصير متصلة بالإنترنت راح يصير في انتهاك كبير لخصوصيتنا، والبيانات تبعنا راح تصير تنبعث بشكل كبير. كل بياناتنا راح تصير مبعوثة بكل مكان منتشرة، وراح يصير كل تحركات الشخص مرصودة، بما إنه راح يصير في عدد أبراج كبير مثل ما قلت بكل مكان. يعني راح تصير تحركاتك مرصودة وين ما بتروح وين ما بتجي، بياناتك أي شيء، بما إنه حتى السيارة الذكية راح تصير تبعت البيانات تبعك وين عم تروح، بتصير كل تحركاتك معروفة بشكل كبير. وغير كل هذا، بما انه كل الاجهزه رح تصير متصله بالانترنت، هالشيء رح يعرضهم لهجمات الكترونيه من مختلف الانواع، لاختراقات وهيك. فانا هيك لازم نتعلم كيف نحمي حالنا من هالهجمات، ولازم نتعلم كيف نستعمل التقنيه بطريقه صح ونستفيد منها باكبر قدر ممكن. وبتمنى انه نكون صار لكم فكره بسيطه شو هي ال 5G وكيف
راح يصير المستقبل بسبب ال 5G وكيف راح يتغير حياتنا. وإذا بتعرفوا شي حدا كمان ممكن يكون مهتم بال 5G شاركوا معه الفيديو واعطونا رأيكم كمان، شو رأيكم انتم بهالتقنية؟ هل انتم مع هالتقنية او ضد؟ برأيكم هالتقنية راح تحسن حياتنا بشكل افضل بكتير او ممكن تصير حياتنا أسوأ بسبب هالتقنية؟ خلونا نعرف رأيكم بالتعليقات. وإذا عجبكم هالفيديو ما تنسوا تحطوا لي لايك واعملوا لي سبسكرايب عشان دائما احط لكم فيديوهات عن التقنية. وإذا في شي حابين كمان احكي عنه حطوا لي بالتعليقات، بحاول احكي لكم عنه شو ما كان. وبشوفكم فيديو جديد.